شيء فكرت إنه رح أطلع 15 يوم وأرجع، ولا أول شيء قالت لها إنه رح يطلع يدرس عندي 7 سنين، ولا فرحنا كثير.